لا، عندك. لا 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 لا، ما يمكنش، ما يمكنش، لا ما يمكنش. نقول لي انا هو في البنود عنده ما يبركش. اولا كنبغي نشكركم على المجيء ديالكم، وحنا مهما طلبنا منكم باش تجيو لهاد الندوة الا وثايقين في المنابر الاعلامية ديالكم. حنا ما عيطناش لاي منبر، لولا راه الطابله كاملة غتبان لك عامرة. حنا اختارينا المنابر الممتازة في هاد الدولة الشريفة باش نعطيو اللائحة ديال كاس العالم ان شاء الله 2025، اللائحة الاولية باش نعطيوها لكم نتوما وباش يكون عندكم سبق صحفي. وشكرا ثانيا على المجيء ديالكم. اللي عنده شي سؤال يقدر. تقدر تقربنا من المسابقة، هضرنا عليها شوية. هذه المسابقة هي ديال كره القدم، و جيرارد بيكي ولا الطاقم اللي معاه مشكورين ايضا داروها، لان كره القدم ديال 11 ولات مملة شوية كما ولاو كيشوفوا دابا بزاف ديال الكويريه القدام. مثلا نعطيك ارسن فينغر، دابا الشيء ولا كيطور كره، دابا حتى جيرارد بيكي بغى يطور كره ديال 11 ولات كتجي مملة شوية. هادشي علاش قال يدير 7-7 وتنظم في كل مرة دولة، واحد style جديد مازال غيعرفوه هاد الناس ان شاء الله، style جديد ديال التظاهرات الدولية. كيفاش جاتك الفكرة اول ما طرقات لك؟ كيفاش جاتك الفكرة ديال هاد الدوري للملوك؟ جاتني فكرة جيدة. لا لا لا، الوطن ديالي هو الاول، لا الملك ديالي هو الثاني، لا لي انا هو الثالث. حيت هادي راه دولية كما قلت لك، راه مسابقة دولية. حنا اي حاجة دولية اللي نقدروا نشرفوا البلاد ديالنا راه قادرين ان شاء الله نمشيو بجهد الله نجيبوا هذا الكاس، لما لا. كيفاش اللائحة اللي معاك وعلاش اختاريتهم؟ اللائحة هي اوليه وليست بالنهائيه. اللائحة عندنا في حراسة المرمى كاين مجيد الخال، هذه اللائحة لا تلعب دابا الاولية، ولكن راه حتى هما كاينين في النهائية. زعما ماشي المهم غير باش ننسجموا، باش اللعابه يشوفوني، وباش كاين مجيد الخال، كاين هذا غني عن التعريف مجيد الخال، كاين لولا الظروف، هذا اللي ظاهره في الانترنت زعما راكم عارفين، وكيلعب كره والحلم ديالو يلعب كره. كاين محمد الناهيري، كاين محسن ياجور، كاين يوسف قديوي، كاين سعيد فتاح، كاين ايوب سكومه، كاين المهدي العمري، هاد الدري من بلجيكا كيدير فريستايلات، راه يمكن تكونوا شايفين فيديوهات ديالو، هو اللي كان دار زيدان واحد مهم من بلجيكا. كاين بوسدره، وكاين الخضر حدراف زكريا، هذا راه غني عن التعريف زكريا حدراف، وكاين عصام الراقي، وكاين محسن مشولي. هذه هي التشكيلة الحالية اللي كاينه حالا. شفنا عديد من اللاعبين القدامى، انت بنيتي على اللاعبين القدامى ولا شفتي ال qualité ديال اللعابه ولا بناء؟ لا، مازال عندنا مثلا اللاعبين في اسبانيا جوج ما بغيتش نجبدهم حيت هادو كاينين زعما في اللائحة النهائية، واحد جوج لاعبين كيلعبوا في الدوري الاسباني كاينين. حيت قلت لك هذه ماشي اللائحة النهائية، هذه الاولية، التظاهرة مازال لها 2.5 شهور، حنا مازال خدامين، راه مازال تابعنا بزاف ديال الخدمة ان شاء الله. حيت دابا اخر دوره دات المكسيك، حنا باغيين هاد الدورة نجيبوها حنا ان شاء الله بجهد الله، وقادرين نجيبوها. واخا هاد اللعابه كيفاش تلقاو الدعوة من عندك؟ كانوا فرحانين اللاعبين؟ لا، اللاعبين كانوا فرحانين لشيء واحد، هو تمثيل الوطن ديالهم، لا شيء. شيء واحد هو بانهم قلت لهم واش انا مني اي لاعب ال message اللي صيفط لي في الواتساب كنقول ليه مثلا عصام الراقي، كنقول ليه عصام المغرب باغيك، كيجاوبني خويا الياس، كنقول ليه راه كاين واحد التظاهرة وكنصيفط ليه التصاور داكشي، كيقول لي OK، يعني ما كنفرضش على شي واحد ولا كنقول ليه بلادك باغاك، يقول لي بلادي باغاني غنمشي نخدمها، حيت هذه راه تظاهرة عالمية كما قلت لك. بالنسبة للصالح شنو هي ما كاينش في اللائحة ديال؟ بالنسبة لصالح ياسين، صالح ياسين راه غني عن التعريف، راه لاعب دولي سابق وعطى الكره المغربية الشيء الكثير، عطى الكره المغربية الشيء الكثير، وخصوصا عطى الرجاء الشيء الكثير. ولكن انا ياسين جاني شوية زاد في ال poids ديالو، ياسين زاد شاف شو زادني في ال poids ديالو. وانا دويت مع الصباح، هذا راه خبر عاجل، قلت لي ان شاء الله خويا ياسين انا راه ما تمتش المنادات عليك حيت زدتي شوية في poids. قال لي يا الياس ماشي مشكل كذا، بجهد الله. قال لي راني غنخدم لمدة 32 يوم وغنرجع forme وغنمشي نمثل بلادي. قلت ليه مرحبا خويا ياسين، وياسين راه غيكون في التشكيلة ان شاء الله. الياس، في هاد الدوري واش غنشوفوك لاعب ولا مدرب؟ مدرب ورئيس، مدرب ورئيس بحال ماندوزا، مدرب ورئيس. يعني انا اللي نعطي التشكيلة وانا اللي نحطها في ال terrain، انا اللي نحط tactique، يعني زعما ماشي. نقدروا نشوفوك ولا نضادر في فين؟ في ال terrain. ال terrain. في القبر. لا ما يمكنش، عشان نكون مدرب والفيفا الاجندة انا بحثت ما كاينش زعما. الياس، بالنسبة للدوري واش كاين شي تواصل مع الجامعة الملكية المغربية؟ لحد الساعة لا، ولكن لا حنا محتاجينش، حنا باغيين نمثلوا بلادنا، ما باغينش حنا بركة غا هما يديروا خدمتهم، حنا قادين بهادشي ديالنا. وحنا جاتنا دعوه من عند جيرارد بيكي، يعني راه ماشي القجع غيعاوننا ولا الجامعة، راه جيرارد بيكي اللي غيصيفط لينا باش نمشيو في الطيارة ولوطيل وكل شيء تما لمدة شهر تظاهرة. ما بلادنا ما محتاجاش الظن، ما محتاجاش تعاوننا الا لا جبنا ال coupe ان شاء الله بشي حاجة، شي حاجة زوينة. كيفاش كان اول live مباشر مع جيرارد بيكي؟ جيرارد بيكي اول live مباشر معاه كان عادي، كان عادي، ولكن جيرارد بيكي هو ماشي عادي. هو اول live كان عادي، ولكن جيرارد بيكي ماشي عادي، حيت حنا عارفين جيرارد بيكي عطى الكره العالمية. جيرارد بيكي جاب واحد style de jeu اللي هو جديد، اللي هو انيق، مدافع انيق، جاب واحد style جديد، وحنا راه كنا كنتفرجوا فيه، وشكرا ليه، muchas gracias جيرارد بيكي. وغا شفنا كان واحد الصعوبة في التواصل، كيفاش غادي تجاري هاد الامور هادي من بعد ان شاء الله؟ كاين مترجم، الترجمة هي عندها هيبسه، انا ساكت ودويت تا ب l'anglais وتا فهمتي، تا يتفاليدا عاد شي تجي عندي، فهمت؟ لا قال لك شي خدمة خايبة مثلا ما يقولهاش لي، فهمتي كيفاش؟ روبو تا هذه زوينة، ومترجم يترزق الله تا هو. لا ما تقولناش l'anglais، ولكن مترجم يترزق الله. واخا شي حاجة بغيتي تقولها للجمهور؟ انا حاجة واحدة اللي غادي نقدر نقول لهم، اقسم لكم يمينا ما غادي زعما نقصر من جهدي باش نجيب هاد ال coupe، وبجهد الله هاد اللقب هذا اللي ماشي هو اللي غنجيبو في 2025 غيكون في 2025 وغيكون في هاد البلاصة بجهد الله. هذه هي الرسالة اللي باغي نقول للمغاربة، وبجهد الله غنجيبو هاد اللقب. وغنعاود نشكر المرة الثالثة الصحافة، شكرا لكم على المجيء ديالكم وشرف كبير ليا. والمرة الرابعة شكرا عاوتاني، شكرا بزاف، احتراماتي. سمير تفضل. شكرا.